احمد بقى. ايه يا احمد ده؟ ايه يا احمد ده؟ طب بقول لك وشي كله ايه يا احمد دوت؟ طب هو ايدك طبعا، ما تمسكش ايدك. طب انت بهدلتني يا احمد. طب يلا. ايه ده يا احمد ده بجد والله العظيم وشي كله بقى ملزق. طب انت فين بقك؟ انا مش شايف. اهو يلا. موز موز ماشي يلا. ريان بقول لك موز. استنى طيب لما اكل انا ده بقول لك انا مش عارف، حاسه ان كل وشي ملزق. معلش معلش ايه كده بقى؟ لا دي لعبه وحشه قوي، يا ريتني ما مش انت اخترتها. اللي قلتي؟ قلتي عايز اطلع معاك في لعبه. يا ريتني ما اخترتها بجد. يلا. كل كده الالعاب اللي انت بتختارها بهدله. طب ينفع اغسل وشي الاول؟ لا. طب ما انا مش عارفه اتكلم باللزق ماليش اللي في دعوه. وشي. يلا بقى، يعني انت هتتكلمي بوشك؟ ده ايه ده؟ ادي الموز اهو. انت فين؟ يلا. ده طب ما الموز كده كده هيقع في الارض يعني، مش لازم يعني. احمد انا مش اكليني لاقياه.